اليوم غادي نعطيكم اقوى détox في هذا الصيف اللي غتنزلي فيه 3 كيلو في 7 ايام. رائع منعش وفيه الفيتامينات، فيه vitamine C، فيه سكينجبير، فيه حتى زريعه الشيا اللي غنية على التعريف، نتوما عارفين الفوائد ديالها. بالنسبة هنايا كندير نص حامضه اللي كنعصرها كما كتشوفوا معايا، كنديرها في الكاس اللي غادي نخدم فيه ال détox، والنص الاخر ديال الحامضه غادي نقطعو شرائح، كنزيدو حتى هو. كندير النعناع، سكينجبير طري اللي حتى هو مقطعاه، كاس ديال عصير البرتقال، وكنضيف الماء اللي كيكون فيه الغاز صافي، وكنزيد معلقه كبيرة ديال زريعه الشيا اللي نتوما عارفين الفوائد ديالها، وسكينجبير، الحامض، كلشي هادشي كيساعد في انزال الوزن وكيحرق حتى الدهون. جربوه غيعجبكم بزاف وغادي تشوفوا النتيجة من بعد 7 ايام، وكيسد حتى الشهية، وبالصحه والراحة، وزيدوا له الثلج.